الباب، اكسروا الباب. الله. والكف. اكسروا الباب. كاني اراك بدون كرش. الباب. ابشر بالعوض يا رب. يا رب. تكفى كن ضميري وظلي بأنا. والله ارجعوا اكسروا الباب. لو يدخل عليك اول مليون ريال. محمد جابر، عايض الحارثي، سعود الحوشان، مسوي الاغلبي. بس الاكلبي. وخر وخر خليه يشوف. لا احمد حنيف. لا اله الا الله. شوف يا اباضه هنا الكسو. هنا. الله، ايش الضيع ذي؟ كم بيكلفهم ذي؟ والله. ايوه شوف شوف. ايوه هذا هو. كم بيكلفهم ذي؟ هذا احمد حنيف، احمد حنيف ومحمد بن دنعه. شوف ها. انا الكاميرات الاولى قد شافتكم. مكسور وادبهم. شوف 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 شوف. تعال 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 تعال. وذا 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 وذا، نبينا نبينا نبينا. انا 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 يا بابا. ابو دودة، ابو بابا روحني. انا عرفني يا رجال. انا. الله اعلم كم بتكلفهم تي. والله العظيم انها يا واجد. ويلي. والله لا. الله يعين من. شوف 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 شوف. كم بيدفع؟ لا اله الا الله. واحمد حنيف واحمد بن دنعه، هذا الكاسرين ثلاثتهم، ثلاثة هم ثلاثة. لا اله. محمد بن دنعه وعيض الحارثي، ادلة ثابتة. واحمد حنيف. قد شافتكم ذيك الاولى. النظرة.